اوه ديك النعمة يا بلقل ولد عمي بلقل. هاو جا حميد بالعقل بالعقل يا حميد. هادو شكون من اللغة اللي يهضروا بها؟ ما كاش، هادوما عاقلين ناس ملاح ما شاء الله، هادوما ضياف، هادوما هادو جاو من الدنمارك النرويج، دخلوا على البحر كوباو على الغابة، بيهم الجوع يا الشيخ والبرد مساكن. عطيهم croissant petit pain، عطيهم. شو croissant petit pain؟ هذاك croissant petit pain نحيت له المقنين من فمو، هذا كان يشوف لي عليك. ياكلوا بني ادم. بابا غير ما ياكلوني. ما تخافيش بنتي، كاع ما يديرنا واش كثير رجلك فايحين. اتشيو هاو قال لي تريكو الاحمر عليك. انا قال لي soit ذهب soit tricot الاحمر. شوف شوف كار اتشيو كالي. قال لي soit tricot الاحمر عليك ولا الذهب. لا لا ما ديريش اعز حاجة عندي. 70 سنة وانا عايش معك ما كنت حتى اليوم يا حي. هذا غير دوه، انا نسحق الذهب تاعي. الذهب هو اعز حاجة عندك. اتشيو قال لك مالا نجي معاكم للدار. يا حميد بابك retraité وين نديها انا؟ انتم ما جمتكمش تجيب لي هذو. خلاص خلاص قول له اللقمة يجي لي هي نقسموها وخلاص. فرحوا فرحوا مليح. اتشكرا.